وسيم جايبك على احسن مطعم لبناني بالمنطقة. مطعم غير شكل، شكله مرتب. اطلب. بدك تعذرني معلش مش عاد. شو؟ سد نفسي شوي. اطلب اطلب. ما بحب افلام الاكشن، بحب الافلام اللي هيك based on true story بتكون، عرفت كيف؟ التمثيل طبيعي، التمثيل بيكون بالضبط، التمثيل بيكون طبيعي فيهم. ممثلين بدهم ملح هودي كروم. الممثلين عادة. بتحب المايونيز؟ بلا طيب مايونيز كمان. طايرة بقى حياته يعني، ف مهم كثير. انا طالب بصل بالساندويتش. حط لنا بندورة كمان شوي على جنب، على شو هيك؟ طب خبرك يعني. هات لشوف مع بندورة كيف صارت. طب ليك مد ايدك انت. سد نفسي مش قادر بتعرف. واضح واضح لك اذا سدي وهيك.